السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين نتوما لاباس صحه لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وصحه وسلام. بعد الصلاه والسلام على سيدنا محمد خاتم الانبياء وسيد المرسلين. غادي نبدا معكم اليوم، غادي ندير طاجين ديال فحال زعلوك ولكن بالدجاج. غادي نبداو على بركه الله. هنا درت الزيت البليه، غادي نزيد معها السمن، نزيد معها السمن على هذا الشكل. غادي ندير كما قلت لكم انا ما عنديش كنكون طحناها وديرها في الثلاجه، دونك خرجت واحد تقريبا 5 ديال المعالق. غنديرهم هنا بهذا الشكل. غادي نتسنى حتى يبدا كيسخن اصلا، تيبدا يذوب ليا هنايا. نسيت ما خرجتوش. انا غنحركو حتى يذوب ليا ونرجع معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم من مور ما درت ليا مطيشه. غادي نزيد عليها البصله دابا. نزيد عليها البصله وفي نفس الوقت غادي نزيد عليها الدنجال، وغادي ندير العطريه اللي بحال العاده، الكمون، ملحه، بزار، يعني كاع لي زيبيس. غادي نبدا بالبزار هو الاول. البزار غندير الكمون، ندير سكينجبير هو الاول اللي هو الجنجان، يعني عندنا بواغ، الجنجان، الكمون، كمون et curcuma خرقوم بلي. فوالا غادي نحرك كلشي مزيان. غنديروها كما كنديرو زعلوك، انما انا درت كتار ديال البصله. Il y a un plat que l'on prépare de la même méthode et qu'on appelle زعلوك، mais on ne met pas autant d'oignons. راه كنفسر لواحد الصديقه معايا جات هي حاضره ليا فما كتفهمش العربيه. غندير مع الدنجال، نرجع نجود لوبيرجين. الدنجال انا مرقداه في الماء والملحه ومعصراه من الماء ديالو. غادي نحرك كلشي بالشكل. Si après l'aubergine ça va fondre, donc ce sera plus visible quoi. نحرك مزيان كلشي وغنغطي عليه بعافيه مهيله لمده 25 دقيقه. Je vais bien remuer, après je couvre le tout et je le laisse exactement pour 25 minutes. Je ne rajoute pas d'eau, hein. Ça va cuire avec le liquide qui est lâché par l'oignon et l'eau des aubergines. Bon, la quantité d'aubergines, c'est une seule aubergine, une grosse aubergine. هنا درت دنجاله وحده، هذه اللي كتشوفوا هنا دنجاله وحده على هذا الشكل. هذا الدجاج اللي كان باقي ليا مسلوق فيه غير الملحه والماء وشويه ديال الخرقوم، غادي نزيدو عليه من الفوق. ما غنحركوش دابا، بغيت بعدا على الاقل ينزل ليا الدنجال. Donc je les mélange pas maintenant, j'attends que les aubergines et l'oignon lâchent le liquide carrément. Donc je vais couvrir et je ne mets pas de sel maintenant. Je vais couvrir, fermer et revenir après 25 minutes. بقاو معنا، غنرجع لكم 25 دقيقه ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا شفتوا كيفاش نزل، يعني كينزل على المده ديال دابا. غنزيد عليه العافيه ودابا غنحرك.
دابا غنحرك وغنقعص. تشوفوا الماء اللي يطلق. دابا عاد غنزجل هذا على الطاجين. اللي كنت باغي يطلق الماء ديالو غادي كندير بحال اللي كنديرو في زعلوك نفس الطريقه. غندير ملحه حتى حاجه ما فيها ملحه من غير نجي درت فيها غير شويه ديال الملحه شويه. ملي كديروه بهذه الطريقه بالدجاج يعني كيجي غزال صراحه. جربتو ماشي مره ماشي جوج وعاد انه صحي. دابا في هذه الوقيته هي الوقيته ديال الدجاج ديال لقيتو يعني موجود. غنعاودو نغطيو عليه دابا ويطلق الماء ديالو مزيان. علاش درنا ملحه؟ كديري الملحه كيطلق الماء. معروف الدنجان اللي كديري فيه الملحه راه كيطلق الماء، لكن كنت باغيه يشرب داك الزيت العليا بعدا قبل ما ندير فيه الملحه. غنغطي عليه هكا وغنخليه عاوتاني تيطيب ليا مزيان. بغيتو تحرحر غيكون طايب مزيان هكا. يعني جو في ليسي كوير jusqu'à ce que l'aubergine commence à fondre. Elle va se dissoudre avec l'oignon, la tomate et puis j'ai pas mis le sel au début, c'est pour que ça, je permette à l'aubergine de pouvoir prendre l'huile d'olive. D'accord. Je vois que c'est le cas. Maintenant je mets le sel. Alors automatiquement il y a l'aubergine qui va commencer à lâcher son liquide. Et c'est le liquide là de l'aubergine et de l'oignon qui vont faire cuire mon repas fabuleux. يلا بقى معايا ان شاء الله في ديك الوقيته اللي كيوجد فيها سميتو. انا نوريكم. هنا درت البطاطا والخيزو واللفت كيتسلقوا باش غندير شلاضه ونصاوبو مع بعضنا الكريمه. المره اللي فاتت كاين واحد الاخت قالت لي راه ما فهماتش كي كتصاوب الكريمه، فقلت اليوم غادي نجي وغنوجدوها مع بعضنا. هنا عندنا 2 معالق كبار ديال البشاميل مع بيضه و10 ديال لافاني صغيره. اذا اش كندير كنحركهم مزيان بجوج بهذا الشكل. حتى كيولي كريمي. وليتها تولي كريميه مزيان. بهذا الشكل. كنتمنى يكون واضح لكم. شفتوا بحال هذا الشكل. هنا عندنا الحليب سخون. Bon, ici j'ai mis 2 cuillerées de béchamel. Je la montrerai après avec un œuf entier et j'ai mis de comment on appelle ça déjà? J'ai mis oh là là, j'ai mis quoi? De la vanille. Une cuillerée de vanille liquide. OK? Et ça devient comme ça, comme tu le vois. Alors, qu'est-ce que je vais rajouter? Il y a ceux qui rajoutent du miel. Moi, je ne rajouterai pas du miel, je rajouterai du sucre. D'accord? هنا درت كما قلت لكم بيضه رجعوا واحد ديال مع السكر. انا درت 2 معالق كبار ديال السكر. ما بغيتش الكريمه ديالي تكون حلوه بزاف وكنبقى نضرب بهذا الشكل. نعاود لكم المقادير: ان اوف بيضه،
جوج معالق ديال مايزينا كبار، 2 cuillerées à soupe de maïzena, une petite cuillerée à café d'essence vanille، معلقه صغيره ديال سائل الفانيليا، وكنحركهم مزيان. كنحركهم مزيان. انا ديجا مسخنه الحليب وفيه القرفه. Moi j'ai réchauffé du lait et j'ai mis de la cannelle parce que je le veux, c'est pas obligatoire. انا درت القرفه، اللي ما بغاش ما كيديرش القرفه. كنحرك مزيان et comme elle est bouillante je mets petit à petit que la crème ne se gâte pas. OK. الحليب طايب يعني كنكبو غير بشويه بشويه وكنحركو بحال هكا وكنحركو مزيان sinon البيض غيطيب. Si on ne remue pas rapidement, il y a les œufs qui vont cuire et ça va faire de la pâte et ça sera pas délicieux. كنكبو بشويه بشويه وكنحركو بهذا الشكل وكنكبو كنحركو بهذه الطريقه. كنبقاو نحركو ملي كيتحرك لنا بهذه الطريقه شنو كنديرو؟ كنعاودو نرجعوه فين كنا سخنا الحليب بحال هذا الشكل. Donc on va le remettre dans son bocal comme ceci et on le réchauffe à nouveau. وكنديرو فوق العافيه وكنبقاو نحركو عليه حتى كتوجد لنا الكريمه ديالنا كتقال. فبقاو معايا وانا غنوريكم. انا رجعت لكم، نتوما كتشوفوا كي كيطيب كيولي بحال هكا الكريمه. دابا غادي نرجعوها فين كانت بهذا الشكل. راه كتجي كريمه لذيذه جدا. وكناخذوا بحال هذا الشكل البلاستيك وكنجيو كنديروا بحال هكا. يعني شوفوا معايا مزيان، عندنا الكريمه درناها، كنجيو كناخذوا البلاستيك ديالنا الغذائي وكنديروه بحال هكا، كنحطوه على الكريمه وهي ساخنه. علاش؟ ما بغيناش يكون فيها ديك لاكوش الفوقانيه باش ما يكونش فيها اون كوش بحال هذا الشكل بحال هكا. دونك on couvre la surface de la crème pour que ça ne fasse pas une couche un tout petit peu dure qui ne sera pas agréable pour la pâte. OK. Tu as vu le lait quand tu le prépares un tout petit peu chaud, après il y a une couche qui se forme en haut. Voilà, on n'a pas besoin de cette couche. Donc généralement on ne laisse pas l'air toucher. OK. كنديروها بحال هاد الطريقه، ما كنخليوش الريحه قيسها حتى كتبرد. يعني ما كنستعملوش الكريمه حتى كتبرد. بهذا الشكل غادي نخليها تبرد معايا، من بعد غادي نرجع لكم باش تشوفوا كي غنديرها في الطورطه. فبقاو معايا. انا رجعت معكم كما كتشوفوا باش يكون واضح. نتوما نشوف كي كيبان. نتوما غادي نزيد معاه دابا الثومه النار. طاجين ديالنا ديال الفنجان بهذا الشكل، يعني كيجيو غزال واحد المذاق رائع. حاولوا تجربوه. هذه فلفله خضراء كتجي فيها واحد المذاق زوين.
وزيت البلديه يعني صحي صراحه، يجي صحي بواحد الطريقه ما شاء الله. حاولوا تجربوه يعجبكم بزاف. غادي نتسناو شويه عليه شي 2 دقائق هكاك وغنطفي عليه ان شاء الله. فبقاو معايا. كما كتشوفوا ها هو الطاجين ديالنا وجد. هانتوما كيجي فحال هذا الشكل، يعني كلشي كيذوب فيه، كيبانو غير الطريفات ديال الدجاج بحال هنايا. نتوما كتشوفوا الطريفات ديال الدجاج اللي زوقتو بالفلفله. حاولوا تجربوه، يعني كاين واحد المذاق رائع. ودرت معاه اكومبانيمون. هانتوما دايره البطاطا واللوبيا خضراء وخيزو واللفت مسلوقين ومديورين في لا مايونيز بالزيت البلديه، ودرت معاه العطريه. وبقاو معايا، غادي نوريكم دابا لي طاخت كيطلعوا معايا. انا ساليت معكم لي طاخت اللي كنت صاوبت. ان شاء الله غادي نوريكم المره الجايه كي كنصاوب لاباط ديال لاباط بغيزي مع الكريمه. راه وريتها لكم. وهذا هو العنب، كنقطع العنب وكنديرو بهذا الشكل كيطلعوا. ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم، وبصحه وراحه ان شاء الله.